ياكل، متت من الجوع. بعد ما تاكلين تمن. متت من الجوع يا اخي، يا اخي، متت من الجوع. إيه، ما تاكلين تمن، بس تاكلين سلطة وفاكهة، ما تاكلين نميات. ان شاء الله التوى. حسوني شلون ما ياكل، شلون حلو جسمه، حتى يروح الكرش مالته. ماني ماني، برا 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 برا، بس بس ماني تفاح هذا. ايه، بعد ما تاكلين. اريد بيضة، اريد. لا، ما تاكلين بيضة، بس تاكلين موز، تفاح وزلايط. لا، اريد. بلي بلي. ولا ولا شنو ولا. ايه، اهم شيء ما تاكلين. ولا جدي ياكل صيايا تفاح. بعد ماكو تمن. مش عارف، متت من الجوع يا اخو، متت من الجوع. بعد ما تاكلين تمن، ما تاكلين نميات، بسكت جيلاتين ماكو بعد. ما أعرف، متت من الجوع يا اخو.